ايوه، ايوه. إيه، لا ترجع لورا واجد، إيه؟ يعني أنت مسؤول خلاص، ما تحترم؟ كمل عشان ما أعلقك من ذنيك. وفاشل لدرجة ما حصل صورة إنه حد يسوي لي thumbnail. يعني حتى اللي يسوي لك ثمنيلات رفض. إيه، رفض، ما قدر. لا، صفعك على عينك، طير عينك. تعال، أنا قاعد. قناتنا محترمة. ابو غلوبي. تعال، تعال، تعال. تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك سيدي. الله يحييك. كيف الحال؟ الحمد لله. حياك. تعال كذا عشان تشوف الكاميرا. هذا معاه طاقينا طبعا. انت تتمسخر معي انا يا شار. روح جلس، روح. لا، روح. روح جلس. وين يرفع الكاس؟ ما انا بس الكاس. زين، اول شيء يا سلام يا ال look. بل بل بل. صراحة. بالله مو رايق. طبعا شباب، ابو غالب اعمى، الله خذ عيونه وجدد. إيه. هذه النظارة ما اسناني. لا، لا، ما اسناني يرضي. هذه نظارة الله يسلمك. كأنها يعني تعرف موديل. اذا شغال كانت تشتغل. ايوه، ايوه. ايه، لا ترجع لورا واجد، ايه. إيه. يا الله. لحظة، مو ذا ال thumbnail، مو ذا. اول شيء مبدئيا ال thumbnail، وش يعني هذا تو؟ Thumbnail ما يبين thumbnail، ما شفته. Thumbnail الحين انا اقول لك thumbnail مصمم منه بال PicsArt، مو يعني طلع منه يعني. لكن ليش حاط صورة بسام يعني؟ قبل ال thumbnail بس بخاطري اسوي شيء. يلا. اذا سمحت بعد اذنك. تفضل، تفضل. ايوه، ما شاء الله. مو رايق. يا اخي وسيم، وسيم ما شاء الله تبارك الله. بالله. يا جماعة شفتوا الخير؟ شباب تنمر. انا ابغى اشكيبكم، لكن المشكلة انتم ما عندكم فلوس، مو تطلع منكم. فلوسنا من عندك طال عمرك، انت ملك الاعلانات عندنا. ما شاء الله. ايوه، ما اول لي ذا ملك اعلانات. ما شاء الله، على كل صلاة نزل اعلان، ما شاء الله تبارك الله. الله يزيده ويبارك. الله يزيده ويبارك. طبعا يا جماعة الخير ما نحسد حد، نحن نحسد حد. الو، اقول لك حول، حول يا اخي. كم اجمالي فلوس اعلانات؟ ما تصلي. ما اقدر اصرح، ما اقدر اصرح. انت على كل صلاة بتنزل اعلان، تبى تصلي يجيك اعلان. تنزل اعلان قبل ساعة. انت بتصلي. ما شاء الله تبارك. انزين، مبدئيا يعني هذا ال thumbnail حاط لي صورة. اعترف ان ال thumbnail كان تعبان، بس بدايتنا كذا كان. زين، يلا، ما بنركز عليها، ما ندقق الصراحة، بس هي هذه شدتنا يعني، صورة بسام. صورة بسام صراحة حلوة. زين. ول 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 ول. لا، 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 لا. بس شغله، شغله، بس شغله. مبدئيا سكسوكتك زفته. صبر، يعني صبر، اي سكسوكه؟ ما فيني شيء انا. ليش حاط؟ مبدئيا يعني زلفك يحسبوه سلاح، ما شاء الله. يا ول، بعدين الحين لما تدخل الحدود انت كنت تو خلصت انا 10، بعد ما مكتملة، ما ابو تو ما شاء الله 2000 وما اعرف كم. صبر، صبر. 11 سنة عارفين الحين. مبدئيا يعني انت بعرفك كيف تدخل الحدود، يعني طلبوا لك ترخيص على السلاح؟ شباب. الحمد لله. جاي تنمر ولا وش؟ جاي نسأل. يا اخي. شكلي كذا مو اسوي. يا اخي ما شكلك، ما شكلك. الزلف ما شكلك كذا. ليش؟ الزلف ليش كذاك الزلف؟ حزام ناسف. من بتطعن؟ اعترف. وتأشر علينا كذاك يا اخي، انت قليل ادب. كان في ترخيص يعني عادي، دخلنا الحدود كم مرة، امورنا طيبة. ايوه. طبعا، اول شيء السكسوكه هذه مبدئيا، الزلف هذا يعني حكاية ثانية. الشعر ليش كذاك مسوبه؟ يا اخي ما كان عندي فلوس على حلاق، انت مالك. والله نعطيك يا اخي، يا اخي انت غني. انا كنت ما عندي ليش يعني متدقدق في البيت، لا حلاق لا شيء. انت غني ما شاء الله تبارك الرحمن يعني. خلاص. والله كنا فقراء، الغني الله سبحانه وتعالى. سبحان الله. سكتنا والله، سكتنا صراحة. اول مرة يعرف. لا داعي، لا داعي شباب. زين. اول مرة يعرف. طبعا خلنا نعطيكم كم يجي يدخل في الاعلانات. ما سمعت. زين. طبعا اول شيء نوبه يعني الكرسي من وين جايبنه؟ ما شاء الله تبارك الرحمن يعني. الله يسلمك، الكرسي انا اشتريت webcam وطاحت ميزانية، كنت بشتري كرسي gaming. تلعب ببجي جالس اخوي. حتى ذا مل. يعني لو سمحت احترم اللي قدامك، ما يستوي كذا. يعني انت مسؤول خلاص ما تحترم؟ احترم، احترم اللي قدامك. كمل عشان ما اعلقك من ذنيك. كمل. مشكلة مضطر، محتاج الوظيفة. اقول لك اذا كم السمكة يصيدون من ذنها، ما يصيدون من ذاك. على العموم الكرسي. انزين. يعني كنت انا ابغى كرسي مريح وحصلناه 25 ريال وجبته. اول شيء اعلان، ما نسوي اعلان، كتنا في السوق. اي اعلان، اي اعلان؟ ما تسوي اعلان، نحن هنا ما عندنا اعلانات. إعلان ويش؟ هذاك في حسابك سوي إعلان. ذاك برنامج، okay. ايوه. بس هذا قصة الكرسي. Okay، خلا دقيقة كم؟ 5 دقائق 47. هذا المقطع. سويت. طبعا المقطع اللي هو اسمه الصندوق الواحد هاشتاج 2، نزل يعني قبله واحد. زين، قناة ابو غالب رجع حال اقدم شيء. بتحصلوه هناك، يعني الفضايح وكل شيء. شيء برقم private بعد المقطع. لا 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 لا، ما هقيتها منك. نحن سوينا هذا الشيء عشان يدعموك المتابعين. ما يقصرون المتابعين، ما يقصرون. هذا بسم الله. شغال شغال. الله، خرم الجدران وما اعرف. مو ذا الترويع، ليش كذاك؟ ايه والله العظيم bot، اقسم بالله. حبيبي والله جبته. أوه! اقول لك اخر شيء قتلته. زين، مبدئيا يعني يعني واجد واجد اشياء. ليش واجد. ليش موقف فيديو على كذا؟ حرفيا يعني bot يا مسلم، bot يضرب في الهواء ويخرم الشجرة وما اعرف مو. انا اخبرك دائما، انا ابرر. اول شيء كنت العب لابتوب. زين. زين. ومش مكان حال الماوس اصلا. ايوه. زين. وانا ما كنت، ترى ما لعيب واجد فورتنايت. انت ما لعيب البر، لا لعيب. ما اعرف العب يعني، ما اعرف العب، لكن يعني مش مكان كذا الف انا. وانت اصلا تتصنف لاعب على ذا اللعب؟ بس ليش لكن مو رايك في البنيان يا اخي؟ سؤال سؤال، ليش؟ اي بنيان؟ لحظة لحظة. شو رايك في القذارة؟ لحظة، ليش جالس تعامل ال bot على انه لاعب؟ لاني ما اعرف انه هو bot اصلا. وليش فرحان؟ انا قتلته. مو ذي الفرحة كلها عشان bot، قتلت bot. قتلت عشان فرحان. Bot يا مسلم من اللعبة، يعني ما انه شخص ومع مو، لا، bot من اللعبة، ما في لعب. اقول لك في بوتات اقوى عن لعيبة حقيقيين. اثنين. في بوتات اقوى عن لعيبة حقيقيين. عنك. هذاك روكت ليج، هذاك اقوى عنك. نعم، هذا فعلا. مبدئيا يعني. ال bot اقوى عنك يعني. المهم لعبة فورتنايت لعبة بتسوكت. ايه ايه. لا لا، ديسلايكات. ما مش هيك. لعبة اطفال والله، لعبة أطفال؟ صغيرين. إيه، مو لعبة اطفال نوبة. بيزعل منك محمد العمري. خليه يزعل. مبدئياً برشلونة يعني. بعدها. انزين. 8-2، إيه. زين، ترى انا موجود بعدني انا هنا. لا مسكين. لا لا، ما قصدي. وعلقك هنا تو هنا في اسمه. على الاقل عندك 15 ابطال، انت ما عندك خمسة بس. انت عندك هنا واحد، هنا واحد، ما شاء الله يعني. نروح لقطة ثانية، مستعد؟ مستعد مستعد، ما تحصلوا شيء عادي اصلا. اشياء بسيطة يعني. ما كمان واحد ضارب استاذ والله. طبعا المقطع اسمه جربت منتجات من الانترنت لسيارتي، اغرب المنتجات. زين، وماسك اللي حاضرين لي معه في البيت ولا مو ذا. زين. صراحة تعبت في العنوان يعني. والله. ماشي اي عنوان كذا في تاريخ اليوتيوب. مو كل عناوين كذا، كلن كذا عناوين، ما حصلت شوية حاجة غير. احسن شغل مقطع. خلنا نشغل مقطع. طبعا دقيقة و50 ثانية، دقيقة و50 ثانية ولا دقيقة و45 ثانية، خلينا نشوف كل شيء. طبعا المنتج الاول اللي طلع معانا هذا. لا. والله عرفت. شوفوا منه، طبعا اللي فهم فهم يعني، واضح. لا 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 لا، شيمه شيمه والله تكفى. قلت لكم موثق فيه من اول منتج، من اول منتج. شفتوا كيف؟ طبعا عندك مكان عشان تفتح ال أيوه. تدخل هنا كلينكس، زين. طلع المصارينا. لا لا لا، هذا حجب حجب حجب. شباب شباب والله يا اخي ما اتذكر اني سويت كذاك، ما اتذكر يا الله. كان عشان تفتح ال، بعدين تدخل هنا كلينكس، زين، ويطلع كلينكس من تحت. يا اخي. اسالك. اقسم بالله صبر شوي. فكرت اكثر من مرة قبل ما تاخذ المنتج هذا؟ شوف، اول شيء انا يعني انتم شكلكم ما شايفين الفيديو. انا ما بشتري منتج، انا اعطيت شخص مبلغ، قلت له اشتري لي منتجات. زين. زين. واحد منتجات كان ذا المنتج. زين. هو عارف انه على اليوتيوب يعني؟ هو هو عشان يعني المقطع يكون حماس وكذا، ما يجيب لي اشياء. اي حماس، هذا يباله VPN صراحة. حماس وين؟ مو طلع هذا المنتج، ترى ما في شيء، بس هذه عبارة حافظة مناديل. خلاص. انت شفت المنتج، فهمت كيف؟ ايوه. يدخل من هين ويطلع من هين. زين. ونزلت. ونزلته، ماشي كت ماشي شيء. ليش؟ ما في شيء، ترى ما قلت شيء غلط انا. هو المنتج بكبره من كله غلط. والله المنتج بكبره. يعني منتج تافه يعتبر. لحظة لحظة، ذاك بينفجر ضحك. هلا كده طبعا معنا. هذول ما خلف كواليس تو شافوا. فانت شفت المنتج وعرفت فكرته وفهمت فكرته وكل شيء، وبعدك نزلته. حبيبي دافع علي 3 ريال، ليش ما انزل؟ دافع 3 انزل. على ذا المنتج 3 ريال. انزل، ايوه. منتج هذا 3 ريال. عشان تطلع من لا لا لا، يعطيه الشكل حق السيارة يعني. عشان كلينكس. 3 ريال. 3 ريال. 30 ريال سعودي يا جماعة الخير على منتج تافه جدا. يا الله. واعترف. تراني هذا دليل انه ما شاء الله الفلوس يعقهن عق. اقول لك ما مهتم يعني. حبيبي، 3 ريال ترى بس. انا متلوع، احسن نروح ونجيب اللي بعده. بنعطيك تقييمك، بنرسله ايميل، يمكن نرسله في كلينكس عشان تحطه هناك. عشان ينزل. عشان ينزل على طول. من تحت طلع الكلينكس. خلاص؟ هي خلاص خلاص. توكل على الله. ما في شيء، مو ذا بس مقطعين. طبعا انا واثق اني انا لا، جلس جلس. لحظة لحظة. ليش قلتوا لي خلاص؟ لحظة، لا، تعال تعال، ايوه، قم قم قم. وين بتصور؟ ايش الكاميرا ترى ذاك؟ ما يشوف مسكين. شله شله، جدي جدي. مقطع واحد تطفروا فيه. طبعا في شخص ثاني احنا ما سوينا له مقابلة. شكله نوب الواو مع ما هذا انا عرفت الواو ماله. من وين؟ الواو ماله مع ياس. مع ياس، ايوه. فعادي عادي فيه. خلاص يعني حمزة ذاك حمزة ذاك لا لا، شيء مصيبة، نعم. تفضل. عمار الغني، عمار الغني. لا اله الا الله، رج المكان رج. اعوذ بالله من الشيطان. فجر الاذن، فجر كل، خرب الست. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. حياك الله. تبغى انا لا، يوم شفته ذا هو انا توقفت، حتى ما يعني طاحت فيك. فيك حتى اول مرة حد يفيك اللي هنا. معانا الاخ عمار الشعيلي صاحب قناة عمار الشعيلي. ما شاء الله يعني الابتكار في الاسم. صراحة ابتكارية بنسبة 100%. صحيح. صراحة لبسك اسطوري. ما شاء الله. حبيبي. بس وين داخلية المرسيدس اليوم؟ ما شاء الله موجودة. خلاص حرقت الثوب. حرام حرام والله حرام، كانت ابداع صراحة يعني. اتفق. زين. لا تتفق. حياك الله في التقييم السنوي في TNT. جايبين لك مقاطع، المقطع هذا جايبينه يعني عشان اعزائنا المشاهدين يتابعوه. ما يحتاج. نسألك يعني كم ونسألك كم سؤال يعني فيه. مبدئيا من سوى لك صورة ال thumbnail يعني؟ يعني اشوف ترى انك حاط كل شيء ما شاء الله تبارك الرحمن، فلوس وزقاره. تراك اي شيء، اي شيء. دقيقة، زقارة ليش من خشمك؟ ها من وين؟ يا من خشمه، من الشنب، الشنب هذا. ترى ما عن المونتاج معي تعبان. لا لا، مونتاجك حلو. صراحة مونتاج ممتاز. Free Fire، الغني المتواضع، كل ذبحة بفلوس، الجزء الأول. طبعا الفلوس. مقطع أسطوري. مقطع أسطوري. والله الصراحة تابعته، مقطع أسطوري. أكثر مقطع مسخرة. مسخرة نفس الوقت. وعليه يجون عليه. لا لا، حلو. مع اني ما اعطيته راعي الفلوس. والله روحوا شوفوا، قسم بالله. تابعوا والله، لايكات ها. احنا بنعرض بس مقدمة، وعد المحتوى نخليها نخليها حالة يعني. يلا. بسم الله. بسم الله. لا خلاص، وقف وقف، يكفي. استغفر الله. نعلق يعني؟ انا ما اعرف ما اقول، speechless، مثل ما تقول speechless. يعني ما شاء الله ابتكار، انا عجبني الابتكار. ما عليكم امر اللي وقف عليه. هو صراحة الابتكار انا عجبني الصراحة. احسن ابتكار ابتكار الخنجر. لا مالك انت قسم بالله. والتنسيق، تنسيق، انا عاجبني التنسيق ما شاء الله تبارك الرحمن. فعلا. وذيك الربطة اللي مع الخنجر ما شاء الله يعني متعوب عليها. هذيك اظني فوطة. هو ترى حصلها من الحمام وسواها يعني. لا لا، هذاك مصر ثاني. مصر ثاني. ما شاء الله تبارك الرحمن. والله مبتكر مبتكر. لا لا ممتاز، خصوصا المعقم هذا اللي مسوينه، معقم ولا وش ذا؟ صابون اتوقع. لا لا، هذا مال روايح. صابون لا. ايش يعني؟ روايح مع الغرفة، خلي ريحة الغرفة حلوة، لا؟ ملطف جو. زين، كيف خطرت على بالك انك تسوي هذا ال look؟ ده الفكرة اسطورية. الفكرة اسطورية، بس ال look الغني المتواضع فكرة اسطورية، بس ال look هذا كيف جه في بالك؟ بس كذا اقترحته في الديسكورد ووافقوا، كلهم جالسين يضحكوا. تعرف مو يبالك؟ يبالك تغير ربعك. حوش؟ صراحة. عشان تلبس زين. جميل. عشان ايش يعني؟ ترى ما حصلت ال look، يعني وش تبغاني البس؟ ما حصلت ربع؟ لا، ما حصلت ال look المناسب، يعني هو افضل شيء حاليا. عادي ترى اقول كنت اسوي look ثاني بس ترى عادي عادي يشوفك ما يزعل. حاولت اسوي look ثاني بس ما حصلته، يعني كان الجزء الثاني look ثاني. وش كنت بتسوي يعني؟ وش احرق علينا يلا. ما يعني ما تحرق، عطنا يعني تشويقية. كنت بلبس ملابس يا باكستاني يا هندي. هذا غني تو كذا يعني. هي ترى لازم اغير ملابس كل مرة دولة. ننتظر. جيب دشداشة عمانية، قصة كذا وكذا بس. كيف؟ وانا طيبة. والله؟ والله. والله عجبتني. خلاص دوس، والله. أقصها من هنا. بنجيب لك. بعدين أقصها كذا. ترقبوا، ترقبوا قناة عمار. لكن لا، ما أظن، ممنوع استهزاء باللبس العماني. لا تترقبوا. لا تترقب. لا، لا نترقب كلنا في السجن. ما شاء الله المقطع يعني جاب مشاهدات. بعيدا عن مشاهدات، والله مقطع أسطوري. مقطع أسطوري يعني، والله أنا تابعته، أشيد فيه يعني وأنصح فيه المتابعين يتابعوه. زين ما عليكم، يعني ال look هو جزء من ال character مال المقطع. صحيح. صراحة مبدع ما شاء الله، وهذا يستاهل عليه يعني زيادة. هو كان يستاهل زيادة، لكن الحركة مال أول شيء، لا، أول ما دخل جاي يسلم. صبر، أعيد اللقطة. هنا، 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 إيه. يا أخي اصبر، اصبر، هو ناسي. هنا، ناسي. هو جاي يسلم عليك. والله صح إنك تنصف. أنا بسحب عليك نفسه يعني، أنت حمار أشوفك ما مركز، إيش السالفة؟ يا جماعة الخير، يعني من ساعة ما أعرف كم جالسين نصور، أكيد بتعب يعني. ما عليه، ما عليه، فعشان كذا شوية. هذا يخصم يعني، بنزيده ونخصمه في نفس الوقت. لا، عشان سامحونا، سامحونا أنا، سامحونا. فيكلنا يعني. تذكر إنه جاي من طرف معياس. زيادة. زيادة. ذكرني جاي طريق ساعتين. بعطيه نص. نص ونخصمها مرة ثانية. ليش يفيك؟ عليك تخصم من كده. يا أخي الحقوق. لا إله إلا الله. فالمقطع صراحة ممتاز. مقطع حلو صراحة. صراحة أنصح فيه المتابعين. بنشوف إنه مقطع المافيا ولا ال vlog؟ هذا خروج، ما vlog. طبعا يعني نزل ما شاء الله vlog مصور بزنوبة الحمام وانت بكرامة. أقول بأنه يعني ما شاء الله الجودة سيئة. لا، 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 ممتازة في المونتاج بتتعدل. وتعب، تعب، تعب ما معقول على ال thumbnail. صح. خلي ال thumbnail، المونتاج يا جماعة الخير، المونتاج يمكن جلس 3 أيام. ال thumbnail تعرف ليش سويت ال thumbnail؟ لأني رسلت حد يسوي thumbnailات معي، كلمته من كثر ما أن المقطع جودته حلوة وفاشل لدرجة ما حصل صورة إنه حد يسوي لي thumbnail. والله ما له. اضطر إنه ما يسوي لي thumbnail، فسويت وحدي. صراحة يعني ما له. يعني حتى اللي يسوي لك thumbnailات رفض. رفض، ما قدر. ما عرف عمو. لازم يرفض. رفض القذارة اللي جالس يشوفها. الجودة يعني. هو المقطع طلع فيه أحمد المحاربي، صح؟ صحيح. يمكن عشان كذاك في قذارة. صح، بعد صح. كان في ريحة. صح، صح. أنت الحين سويت هذه الحركة، أعطيتني بطلقة ريح شوية. ليش عصبت هو؟ ما أعرف والله الصراحة. يا جماعة الخير، الكل ضدي. هاشتاج. أنت HR ما حتى طالع زرار يعني. بغيت لا، لا. بغيت ال shotgun هنا وقعنا. سم الأفعى أرجوك، ما نبغى. زين، مافيا، بسم الله، شوفوا اللقطات. حتى المافيا مقطع حلو صراحة، لو إنه يعني مسكين ما طلع فيه واجد، لكن مقطع حلو. صح. مقطعي بس ما طلعت فيه. يا الله أخي. طبعا المقطع يا جماعة الخير، مقطع مافيا مع شباب مع شباب TNT، دقيقة 19 و26 ثانية اللي يبغى يتابع. زين، تفضل. مش في ذا، ما في شيء ذا المقطع. أنا في الطائرة رايح كوريا الشمالية. أيوه. ويجي واحد، هم اثنين، لكن ما شفت الثاني، شفت واحد. سبحان الله. انزين. أيوه. يجيني لابس داخلية مرسيدس. طبعا. يلا. نوجه تحية للأخ معياس، كان ودنا يعني يجي يحضر عشان ننفذ المقطع الصراحة. صحيح. انزين، لكن قال ذبة للتاريخ صراحة. معياس. معياس. لقبه. معياس رئيس كوريا الشمالية. لا، مقطع من المقابلة. اها. أيوه. الكلب والحمار. شخصيتين. نعم، شخصيتين، الوحيد اللي كان بشخصيتين. نعم، يغير ما بينهن. إلى الآن أنا متأمل فيه. تأمل خير صراحة في معياس. أكيد. أنا أقدر أتكلم مثل الكلب وأفهم لغته وأقلد صوته، وبعض الأحيان أقدر يعني أقلد صوت الحمار. بما أنك كلب، تم طال عمرك. أنت تشتغل كما الكلب ولا أنك أنت الكلب بحد ذاته؟ لا، لا، أنا أتعامل كما الكلاب يعني. الحين قال ذبة يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. ليش، وش سر لابس لي دشداشة سوداء؟ لأنك دخلت TNT يعني عشان كذا. هذا أول شيء للولاء لل TNT. TNT. صراحة. أيوة. صح، كان في شعار أسود ذيك الفترة. إيه، أسود وأحمر نفس الوقت. فأنا مفاصلها تقريبا قبل يمكن 6 سنوات. حلو. أيوة. كنت متوقع. أيوة، كان عندي رؤية. أيوة. أن بدخله بيصير ما شاء الله، ما شاء الله. تبارك. عشان كذا قلت بسبق عشان يكون ما شاء الله. لكن ما شاء الله 6 سنوات قياس كندورة ما تغير. هي لأن جسمي ما تغير بس أمتن. من متى ثابت على حجم الكبسولة؟ تقريبا من وصلت 18. ونفس الحجم للحين. هي وحاليا أنا عمري 29، نفس الشيء. ما شاء الله. والنعم، والنعم. بس والنعم. نعم. لا، لا، لا. ما نقول. الله يزيد يبارك. الله يزيد ويبارك. الله يكفينا الشر. الله يعطيك خير ويكفيك شره. آمين. تتربى بالحلال. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من الخبث والخبائث. فيعني كانت عندك نظرة انك بتدخل للفريق. صحيح. وعشان كذا قررت انك تلبسها في نفس هذا اليوم. نعم. ما شاء الله، تبارك يعني متعمد اني البسها. اي نعم، ما شاء الله. عليك. لا، واضح. ما شاء الله، الموديل كم؟ 98. 98 كذا، يعني ما شاء الله الداخلية. هي نعم. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن. داخليتك انت متطورة. صحيح. لا. انت مسوي تنجيد؟ لا لا لا، وكالة. وكالة كذا. وكالة كذاك. إيه. ما شاء الله تبارك الرحمن. لا، الصراحة ممتاز يعني. لا، داخليتك ما شاء الله. داخلية ممتازة. صحيح. داخليته. بس داخليته، هي داخليته هو. لا، هو داخليته مال مرسيدس. ايه، هو كل واحد يسلك عن الثاني. كلام. زين، فالداخلية ما شاء الله ممتازة. بغيت أسأل عن التكنولوجيا داخل السيارة، هل فيها يعني، هل داخلك انت يعني؟ داخليتك مال مرسيدس يعني. فأرجو الابتعاد من هذا الموضوع. المرسيدس مال من؟ ما مالي ايجار. بس ليش شكلك انت، ليش شكلك كذا في ال thumbnail؟ انت من بين الناس كلهم ليش اخترتني انا يعني؟ لان اكشخ واحد كنت. يا اخي والله ترى عليه كلام محسوب، ما شاء الله، ما شاء الله. طبعا المقطع جميل يا جماعة الخير، اللي ما متابعنا يتابعه. صراحة زين ممتاز. يعني ممتاز جدا. ما حصلنا له يا اخي، هذا ما يزل، الله يصبر بيسه، لكن بنحصل له زلة باذن الله يوم من الايام. صراحة خلاص يعني ما قصر، اتوكل على الله خلاص يعني. خلاص؟ خلاص. خلاص. جزاكم الله خير، لا تنسونا من دعائكم وتقييمكم الجميل. ان شاء الله. كم تعطيه؟ على صراحة ال fake بعد ابو اول شيء، لكن ترى رديته ال fake بنقصه، لكن ما طلعت شخصيته زينة. ما شاء الله. صح انه من طرف معياس، لكن انسان ادمي يعني، انسان ادمي، انسان يعني شخصيته كلامه معسول يعني، حتى جداً. يعني صراحة ما نقدر نقول له شيء. الروح الطامة الكبرى. الروح الطامة. للسرعة بدون بديهة، واللي ما منه فايدة ما في مكانه يعني، والكمامة والكيس يعني، وش كل اختلف الاسماء يعني علي، ما شاء الله. والشخص واحد. الشخص واحد. ما شاء الله تبارك الرحمن. اخونا بسام الحبسي. بسام. بسام، تعال تعال. baby. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيبين، مرتاحين؟ مبارك عساك. طيبين، احسن، استريح، ما تقصر، جزاك الله خير. بوس الا راس ابوك، لا. صح، تتذبذب لسه. طبعا. الكرسي، الكرسي، اقسم بمن احل القسم ان الكرسي. يا اخي قسم بالله يا جماعة الخير، والله المقطع صار له ريحة خلاص يعني. الكرسي. انت مو ماكل الكرسي. قبل أن تجي. الكرسي. ماكل الكرسي. ماكل كرسي؟ الكرسي، صوت الكرسي، انا ما لي ذنب. انت بطنك يعورك شيء انت؟ يكون بابا مو دخلني انا، ما لي ذنب انا. كم بو بابا طالع سبني بالزنقباري. اعطاك بالزنقباري. صراحة يعني. أعطاك. ما شاء الله، انت لابس سماعة؟ لابس. زين، فكرة زلفك اول شيء. زين، طبعا اول شيء نرحب فيك في تقييم TNT السنوي. طبعا جبنا لك لقطات انت وانت تزل فيهن، لقطات كثيرة الصراحة. والله واجد. من كثرها يعني ما قمنا نعدها ونحصيها. ما شاء الله من كثرها جايب لك جريدة اشوفها يعني الكلام بو كاتبنه. يا ربي. لا، بنختار يعني، بنختار هنتين، هنتين. ليلتك سوداء، خلاص هذا باختصار يعني ليلتك سوداء. زين، كمل. وان شاء الله easy يعني، امورك طيبة؟ الحمد لله، عادي، بسم الله. زين، بس ملاحظة، ممكن تشل القناع اللي في عيونك؟ ما قناع. mask. روح. يعني تتنمر؟ لا، لا، لا. لا، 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 خلاص. احنا ضد التنمر شباب، ما التنمر لا يجوز وغلط. حاسبي الله. لا، لا. انزين، المقطع يا جماعة الخير موجود في قناتي، تحدي الحقيبة، أقوى متحدي في TNT. حلو. دقيقة، 5 دقايق و40 ثانية. هلا، بسم الله. نشوف بسام مو سوى هنا. خلينا نشوف. افضل شيء يعني. والله هو ما افضل شيء، افضل شيء مسموح. صراحة كان ودي هناك ذيك. والله ذي هو على ذيك، انا اقول مو تعال، انتبه. وافق. انا مستحيل اني طالع. والله اقول مشكلة ما توسع بعد. ها؟ حزامك بابا. وين؟ المفروض الناس تعلمهم انك تكون قدوة. البط الحزام يا ولد حلال، ابوي ماشي، ما اقدر اربط شيء، ما اقدر اربط شيء، ما اقدر اربط شيء. لا، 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 لا. ايه، محتوى. ايه، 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 هنا يسمع. الله العظيم. تو انا عندي سؤال، سؤال واحد، كم عمرك انت؟ حاليا 20 سنة. 20 سنة وتلعب ذي الالعاب؟ لا، ما حاليا، يوم صور المقطع. يوم صور المقطع؟ لانك انت تكبر بالاسابيع. اصبر لحظة، كان وش بكتيريا؟ كان شهر كم؟ قبل 6 شهور. 6 شهور، ايوه. يعني 20، 20. شهر 10 السنة الماضية. ايوه، 2020. 20 كان عمرك وقاعد تلعب العاب الاطفال هذه. زين، بسألك سؤال، هل العاب الاطفال دي حرام؟ يا اخي انت حرام. سؤال. حرام. سؤال، جاوبني. هل اول شيء دخل صيمك. هل دخل صيمك هل ممنوع ان نلعب هذه الالعاب؟ دخل صيمك مبدئيا، يعني دخل. ايوه. احسبه جايين. ثانيا، هل تحس ان هذه اللعبة متناسقة مع حجمك؟ لا، اول شيء انا اقول لك اياها، كان تحدي. جاوبني. بجاوبك، كان تحدي. قال لا، قال زين. لا لا. قال لا. لا يا خط. كان تحدي. لا تجاوب بسرعة. انا على طول. زين، يلا. كان تحدي، انزين، وما سويته، فهذا عقاب التحدي. وكان في اللي هو غلط. الأطفال. أشهد أن لا إله إلا الله، الله أكبر. كان تحدي. لا، هو كان ذا. هو التحدي. ايوه. كيف تقول العقاب؟ ما كان عقاب. هذا معناته ماشي مصداقية مع المتابعين. اي، مش مصداقية. ماشي مصداقية. لحظة لحظة لحظة، ذا قناتي، ها، هديها. لا لا، هو ما عنده مصداقية. هديها عشان ما يجي كركي اوتو. اظن انتهى تعورني بالغترة دي. هذا اوكي في قناتك، لكن هو الحين ما صادق. لا لا، افهم، لاني انا ناسي بعض الاشياء، فما اذكر كل شيء، فعشان ليش كذا. ما تذكر؟ هذا يعني شخص عزيز عليك، المفروض تذكر كل مقاطعه. لا تصنم لك ذاك. شوف. لا صفعك على عينك، طير عينك. تعال، انا قاعد. قناتنا محترمة. زين، محترم محترم، ما مشكلة. انا قاعد اسوي كأنك كرسي الحمام. لا لا، انت هنا، انت هنا، انت هنا، انت هنا. جلس. صراحة يعني. بس. إدارة على عين والراس. عليك مو كأنك اسمه كأنك فيديو، كأنك مشغلين فيديو اسمه VPN. عنده lag. الله لا. هذا نقول عنده lag حتى احنا. حطينا lag. ما تضحك معنا. اضحك. نحن نذب، ما تضحك. اضحك، كنت متحرم وتحلل. والله العظيم يعني كبير وعلى حجمك وقاس. وهل هذا الشيء غلط؟ هذا ما شيء غلط. غلط؟ غلط او لا؟ ما غلط، انت بتكسر خلاص على خلاص، دام ما غلط خلاص. بتكسر على الاطفال، يقول الناس عاد. ليش انا ليش وزني طن انا؟ لا. صراحة. لا، ما طن. كم وزنك؟ كم؟ 80. تمام، وكم طولك؟ 120؟ لا، 165. ما اظني اخر مرة قايس. فريمات شاشة. تبغاني اقول بعد هنا قايس هنا المكان اللي قايس فيه طولي وزني؟ قول لي، تبغاني اقول لك هين؟ الله، باغني اذا اعطيك الوزن عادي، اعطيك المكان بالضبط بعد. ملقلق ملقلق، اقول لك ترى من الصبح ملقلق. لاني كان بقول عن المكان بالضبط. مرة. مكان حكومي مشكلة يا اخي. خلاص زين، يلا. زين. وش سر ضحكة هذه الجنيات اللي مع هذه الله يسلم حالك، هذه متوارثينها نحن. ما هذه، ما هذه، ارجوك. اي واحدة؟ الثالثة ذيك؟ ان فيها ما مشكلة ضحك. ماسك عليك شيء. لا لا لا. ما هي. حركة شوب. لا، اقول لك شوي شوي. ما هذا مثل ما ياخذ مصارعة الحين، بس ناسي اسمه. عرفت هاللقطة من غير لا اشوفها هنا. منا. عارف انها اللقطة من غير لا اشوفها هنا. مو هي. لا تقول لي اللقطة اللي لو كنت لابس داش ازرق فاتح وكنت مصورني صورة على اساس انها كيسة. لا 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 لا، كم دقيقة؟ هذا اول شيء، هذا تنمر، واحنا ما نرضى بالتنمر، احنا ما نتنمر هنا. ما نتنمر. لو سمحت يعني، من هذه اللقطة اللي تشوفها، تشوف اللقطة، من اكبر ذن، ذنك ولا ذن ابو غالب؟ اذنك اكبر عن اذن ابو غالب. مبدئيا سكسوكتك ليش كذا تنزل؟ حزام ناسف. هلا الجلسة هذه مال Black Ops، خفت يا أخي. ترى هو مستعد تو. كريتوس انت؟ هو مستعد في اي لحظة بيهجم، انتبه. المقطع في قناتنا، قناة team TNT. اسم المقطع مين بينجح في اختبار التوظيف مع شباب TNT. الدقيقة 24 وثانية واحدة. هلا بسم الله. خبرنا. تفضل. بس حبيت كذا يعني اختبرك. هنا ركز معنا، انا عندي سؤال حالك يعني. زين. ما شاء الله انت شغلت الماكينة، مو كنت تكنس بالضبط. شوف، بما انك غبي ما مهم. يعني زين، بما انك يعني حركتك اللي ما منها فايده ذي، انا بعطيك اياها. اول شيء هذه ضحكتي انا يعني كاتمنها، وبسبب هذه الضحكة جابت لي الم هنا كامل، بسبب هذه الضحكة جابت لي هنا الم. حلو. وانت يعني ونائبك اللي معك يعني. ما نائب، HR. HR، بس HR. انزين يلا ما مشكلة، نحطه في العش. فشوف انت يعني لما كنت اللي هو تكملوا سياقه يعني او تكملوا الضحكة مالكم. انت تبى تسولف الحين بالك؟ لا، اعطيكم السالفة. عطنا بالمختصر. اعطينا مختصر يعني. بالمختصر. ها شباب المنتج. بالمختصر. انتوا ضحكتوا على سالفة، انتوا ضحكتوا على شيء المكتوب اللي كاتب الرسالة كاتبها بخط يعني ما مفهوم، فما فهمت الكلمة الاولى، فهمت؟ فعشان كذا انا ضحكت. فلما ضحكت الضحكة عاد بدينا نثبت ورا بعض ونايمتوهن. مكنسة، كيسه. بس وش سرك حبك للالوان هذه؟ ازرق فاتح، الزيتي. هذه الالوان يعني الصراحة ما يلبسوها غير يعني عادي والله. علبة التلوين يعني، ما يلبسون غير هذيلا، فليش انت لابس مثل هذه الازياء يعني؟ شوف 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 شوف، لا هذه الله يسلم حالك ذي اللبسه. وين اختفيت؟ انا سمعت كلام. انا سمعت كلام بعد، وصلني كلام صراحة. وصلنا كلام انه صار شيء انت، فاعطينا القصة وش صار لها؟ شوف، السالفة وما فيها، هذا كان اختيار شخص موجود. ايوه. بس ما نذكر اسمه. زين. ذوق، عارف انه من يوم لابس المصر كذا. موجود هنا. ذوق يعني الصراحة. يعني اسمه يبدا بحرف الليث. هو صح. اوي اوي، مو ايوه. مو جالسة زرقاء هذيك. اي واحدة؟ تعال هنا، تعال رد على، تعال. تعال تعال رد علي، تعال تعال. طبعا موجود هنا. موظف الشهر الليث. موظف الشعر على بالله. فيقول انه اختيارك كان اختيار اللون الكندور. هذاك الازرق الفاتح. ايوه. مو دليلي. مو دليلي. اشترينا بحر. مو دليل. لحظة، بعطيك الدليل. شايف؟ والفاتوره. هذه انا مختار لك بالفاتوره. اياها. عندي الفاتورة ترى، عندي اياها الفاتورة. انا ما درجه اختار ازرق بسام. شوف، لا لا، انت اسمع، انا اقول لك احنا رايحين عرفنا من هي مستوحى، شفت اقرب كيسه وسويت نفسها. لا لا، رايح ترى رايحين احس باغي لون كيس انا، مو شكلي. متى يمكن. مفصلين؟ 2020؟ لا، 2024. بعده. بعده يعني، بعد ما راح الوباء يعني. هل الليث ربيعك الوحيد؟ صراحة ايوه. لازم تغير ربيعك. لا مستحيل. طبعا يعني. الحمد لله انه ربيعة يعني، ولا بظن بهنا بيهيس. الحين هذه اللقطة. ايوه. كما قلنا ان اعيد واكرر، ليش ذا اللون يعني اللي مفصلينه؟ الله يسلمك. ما بس هذا اللون، في الالوان ثانية يعني، تيشرتات وكل شيء الوانك يعني، خصوصا الدشداشه مو جايبينها. هذه. وش ذا اللون؟ هذا ازرق. ازرق ازرق. ازرق هذا كيف؟ اخضر ولا ازرق؟ هذا ازرق هذا على أزرق. اخضر على ازرق، بس لما تشغل النور من فوق بيبان انه ازرق، لكن هو هنا يعني كنه اخضر. ازرق مخضر ولا اخضر مزرق؟ ولا ازرق بس صنان وخلاه اخضر؟ هذا يجيب الوانه من هواوي. والله حقيقة جاب. تعرف لونه نفس مو؟ نفس الضبابة ذيك. السيارة مال ابو غالب. شوفها من كل صوب يختلف اللون. قرب كم دور؟ لا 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 لا. لا، في ما أريد مناظر مشاهدات، ما في أريد مشاهدات. في مناظر ما ينفع تطلع. خلاص. انزين. زين، يلا. وتمام، وبمناسبة اللي ما هو مهم. اسمع. خلها المقطع لا ثاني. ما كيف ما مهم وانت تسأل السؤال؟ مو هو. السؤال الله يسلم حالك انه مو انه وين راحت الدشداشه؟ صح صح، صح صح، صح صح صح، صح. والله اسلم على انزين، الله يسلم حالك، الدشداشه موجودة عندي. انزين. انزين. ليش ما جبتها؟ ليش اجيبها؟ لانه هذا ذكرى سنوية. ذكرى سنوية يا اخي، قرب. تي شيرت ميسي هو، فكانت النية اني باغي اسوي فيها خير، لكن حطيتها عندي. ما هو ما حد مبدئيا يدعي عليك اللي تسوي له يعني هذه اللبسه صراحة يعني. لا، ما يدعي. ما حد يحب لا، اللون. لا، دام النية طيبة ما ان شاء الله. ان شاء الله ما حد يدعي عليه، ان شاء الله. ان شاء الله. بس طبعا خلاص تقدر. ما قصرت، توكل على الله. تقدر تنقلع. انت والوانك غيب، يلا حط المايك. والله حط سماعة. حط سماعة وحط المايك. زلفك هناك، كيف اسمه؟ كم بابا، اقسم بالله العظيم. حط سماعة بس وحط المايك لو سمحت. والله العظيم. وانقلع من هنا، يلا. MVP، اقسم بالله العظيم. اطلع. سوا HR. اطلع. لا لا لا. اخرج. بالنسبة للي ما تعرفوه، جماعة الخير. يعني معصب وكذا ترى. عصب عصب. ما شاء الله. المهم. زين، كم تعطيه؟ اعطيه 5، يستاهل اكيد. ضبطه يعني ما يسمع. يعني واسطة بس معياس ومن اسمه. هو مدخل وأنا واسطتي. عشان كيك انت مدخل، يعني هو هو مدخلني، هو دخل قبلي. ايوه، انا اعطيه 0 وامسح ال5 معك واعطيه 0.